صديقي، لدعم القناة لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس وضغط زر الإعجاب. أهلا بكم يا أصدقائي في سلسلة الشطرنج اليوم. خلال الأسبوع الماضي أقيمت في روسيا بطولة كبيرة تسمى بطولة كاس الفيدا، اشترك فيها 206 من اللاعبين، وانتهت بالأمس وضمت أقوى لاعبين في العالم، حتى أن العشر الأوائل في هذه البطولة الكبيرة بدأوا بكارلسون وكاروانا وأخيرا كارياكين، وكل لاعب يلاقي خصمه في دورين من الشطرنج التقليدي بطريقة خروج المغلوب، 90 دقيقة لأول 40 نقلة و30 دقيقة لنهاية الدور، مع زيادة 30 ثانية لكل نقلة منذ النقلة الأولى. وإذا تعادلا يلجأان لحسم التعادل بالشطرنج السريع، وفي حالة استمرار التعادل يذهبون إلى نظام أماجدون. ووصل إلى النهائي الجراند ماستر البولندي دودا أمام الجراند ماستر الروسي كارياكين بعد أن فاز على كل خصومهم. فديدا فاز في الجولة الخامسة على الروسي جرايتشيك، وفي الجولة السادسة أي دور الثمانية فاز على الهندي فيديت، وأخيرا في دور الأربعة فاز على بطل العالم ماغنوس كارلسون. بينما كارياكين فاز في الجولة الخامسة على الفرنسي فاشير، وفي دور الثمانية على الأمريكي شانكلاند، بينما فاز في الدور قبل النهائي على الجراند ماستر الروسي فيدوسيف. وقد اتسمت هذه البطولة بأدوار رائعة كثيرة ربما نعود إليها فيما بعد. أما الدور النهائي، وفي الدور الأول وكان كارياكين بالأبيض تعادل سريعا، وها هو الدور الثاني الحاسم. من يفوز يحرز اللقب الأول للبطولة و110,000 دولار، كما يتأهل مباشرة إلى تصفيات بطولة العالم 2022. وقد تجاوز البطلان مرحلة الافتتاح في موقف متساوي، ولكن أحدهما وجد نقلة ولا في الأحلام حولت الموقف المتعادل إلى موقف فائز. فمن يا ترى هو الفائز؟ هذا ما سنعرفه في نهاية الدور. جان دودا بالأبيض وبدأ G4، ورد سيرجي كارياكين نايت F6 C4 E6 نايت F3 D5، جنبية الوزير المرفوض نايت C3 C5، تفريع نصف طراش CD5 CD4 كوين D4 ED5. وهنا لعب دودا بيشوب G5، بيربط الحصان وطالب ياخده ويفوز ببيدق الD5، ولذلك كارياكين لعب بيشوب E7 ويفك ربط الحصان وبيحضر للتبييت. E3 بيحضر لإخراج الفيل ثم التبييت، والأسود بيت، لكن الأبيض لم يخرج الفيل وتحضر للتبييت، وإنما لعب روك G1 بيهدد بأخذ الحصان ثم الفوز ببيدق الD5، ولذلك رد كارياكين نايت C6 طالب الوزير، والوزير ذهب للA4 بيشوب E6 بيحمي البيدق، لكن دودا كمل بشراسة بيشوب B5 طالب ياخد الحصان ومن بعده يفوز ببيدق الC6، وكذلك بيحضر للتبييت. وكارياكين كمل كوين B6 بيحمي الحصان، والجميع منتظر ان دودا يقوم بالتبييت،
ولكن لعب نقلة قوية بيشوب F6، والنقلة دي أيدها الكمبيوتر بشدة. وبعد بيشوب F6 الأبيض فاز بالبيدق بيشوب D5 روك D5، لكن الأسود استردوا سريعا بالفيل. ومرة أخرى الأبيض يستطيع التبييت، لكن رفض التبييت ولعب نقلة ذكية كينج E2، وطالب يزوج الرخين، وفي حالة تكسير الوزيرين والخروج إلى نهاية الدور هيكون الملك قريب جدا من الوسط، بينما الملك الأسود ما زال بعيدا. على أي حال الأسود تراجع بالفيل، والأبيض لعب روك D1، طالب الروك D7 ويسيطر على الصف السابع، ولذلك كارياكين لعب روك C8. وفي حالة لعب الروك D7 يستطيع الرد بالروك C7 ويتم التكسير، أو ربما الروك D8 ويقوم بتكسير الأرخاخ. ودودا كمل بيشوب C4. الفيل على الوتر المتجه للملك وبيصوب بطريقة غير مباشرة على بيدق F7 الضعيف، وكارياكين لعب نقلة ذكية كوين B4، طالب تكسير الوزيرين. ورغم ان الابيض يود الدخول في نهاية الدور، الا انه لو قبل التكسير هياخد بالحصان طالب الفيل وطالب الرخ، والاسود لابد ان يفوز بمادة، ولذلك دودا رفض التكسير وتراجع بالوزير. والاسود كمل كوين B3 بيشوب B3. ودلوقتي الابيض طالب الروك D7 ويسيطر على الصف السابع، وبالطبع افضل نقلة للاسود هي لعب الروك D8، طالب تكسير الارخاخ، رغم ان الابيض هيكون افضل في نهاية الدور بسبب تقدم الملك، ولكن ده افضل موقف ممكن يوصل له الاسود. ولكن كارياكين فضل النايت B8، بيمنع الرخ من الذهاب للصف السابع، لكن هذه النقلة نقلة سيئة والحصان ابتعد عن التأثير. ودودا انتهز الفرصة ولعب G4. بيبدأ الهجوم وطالب يلعب الG5، وكارياكين منعه بH6، ولكن دودا مصر وكمل H4 طالب الG5. وهنا كارياكين لعب نقلة أخرى ضعيفة G6، ربما بيفتح مربع تراجع للفيل، لكن بعد G5 HG5 HG5. وهنا من المفترض ان كارياكين يتراجع بالفيل للG7، لكن يبدو انه وجد ان الوتر ليس عليه اي اهداف، ولذلك تراجع للE7. ودودا كمل في نقلاته بروك E5 طالب الفيل، وكارياكين انتهز الفرصة ولعب نايت C6 طالب الرخ، وفي نفس الوقت بيحمي الفيل. والموقف يبدو انه متساوي تماما، ولكن دودا وجد ما لم يجده الاخرون ولعب نقلة الفوز، ومن يجدها له مني تهنئة واهداء. صديقي، لدعم القناة لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس وضغط زر الاعجاب. دودا لعب النقلة الرائعة روك D7، بيهدد بيدق الB7، وكذلك بيصوب بطريقة غير مباشرة مع الفيل على البيدق F7. وكارياكين اكتشف انه لو فاز بالفرق هيخسر الدور بعد النايت E5 طالب الفيل، والفيل لازم يغادر. وفي نفس الوقت الابيض له اكتر من تهديد، فهو طالب يفوز ببيدق الG6، وبيدق الF7 هيكون مربوط. وايضا لو الفيل اتحرك سواء للD8 او اخد بيدق الG5 هيصبح بيدق الF7 مطلوب بثلاثة قطع، والابيض يستطيع الفوز ببيدق الG6، لكن اكثر طرق الفوز هي اخذ بيدق الF7 طالب الفيل، وهيكون بكش بالكشف. والاسود ليس امامه غير اخذ الحصان،
وهنا الابيض هيفوز مباشرة بروك F7. طالب يرفع الرخ بكش بالكشف ويفوز بالفيل، او ربما لو الملك اتحرك هيفوز ببيدق اخر الB7 ووراءه بيدق الA7 والابيض هيفوز بسهولة. اذا اخذ الرخ لا يصلح، وكرياكين تراجع بالفيل. وهنا بدأ دودة سلسلة من النقلات الرائعة بروك B5 بيكثف الضغط على بيدق الB7 اللي بسقوطه هيسقط الاسود فورا. لاحظ ان الرخ الاسود اسير لحماية بيدق الF7، وكرياكين وجد نفسه في حيرة، فلو لعب B6 هتكون نقلة ضعيفة، والابيض هيلعب مباشرة النايت E5 باكتر من تهديد، مثلا اخذ بيدق الG6 مجانا وطلب الرخ، والرخ لو اتحرك هيسقط بيدق الF7 ايضا. بينما لو الاسود اخذ الحصان الابيض هياخد سعيدا، ودلوقتي بيدق الA7 مطلوب. ولو الاسود حاول يحميه بالروك C7 الابيض هيفوز فورا ببيشوب F7 تشيك، وهيفوز ببيدق ووراءه بيدق الG6، والاسود لا يستطيع اخذ الفيل، والا الابيض هياخد الفيل بالتشيك. وبعد تحرك الملك الرخ الاخرى هتذهب للصف الثامن والملك هيتعرض للمات. اذا اخذ الفيل لا يصلح، ولابد من تحريك الملك مثلا للH8، وهنا الابيض هيفوز بروك C7 بيشوب C7 روك E7 طالب الفيل، ومن وراءه البيدق، وايضا هيسقط بيدق الG6 والابيض هيفوز بسهولة. اذا الB6 لا تصلح، وكرياكين يائسا لعب نايت A5. بالطبع دي نقلة سيئة، والابيض يستطيع الفوز فورا بروك D8 بيفوز بالفيل الحامي للحصان، وبعد الاخذ هيفوز بقطعة ويصبح الرخ امام قطعتين صغيرتين. لكن دودة وجد طريقة اسهل للفوز ولعب بيشوب D5 بيكثف الضغط بثلاث قطع على بيدق الB7، ومازال له نفس التهديد باخذ الفيل ثم الحصان. وكرياكين لعب نقلة خبيثة روك C7 طالب الرخ. دلوقتي الابيض لا يستطيع اخذ الفيل، لان الاسود هيلعب ببساطة روك D8، والابيض لو اخذ الحصان هيسترد الاسود بB6 طالب الرخ، والرخ لا يستطيع الابتعاد عن حماية الفيل، ولذلك روك B5، ولكن A6 طالب الرخ، ولابد للرخ ان يبتعد ويترك الفيل، او ربما من الافضل ان يضحي الفيل في بدائين وياخد على الF7 بتشيك، وبعد الاخذ يفوز ببيدق الB6. ولكن نهاية الدور غير مضمونة، ولكن في الموقف الحالي يجب ان نلاحظ ان الرخ مطلوب، ودودة يجب ان يتصرف سريعا. وهنا ظهرت موهبته الرائعة وتألق مرة اخرى بنقلة فائزة. يا ترى ايه هي؟ صديقي، لدعم القناة لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس وضغط زر الاعجاب. دودة لعب النقلة الرائعة بيشوب F7 تشيك. مرة اخرى الاسود لا يستطيع اخذ الفيل، والا الابيض هياخد الفيل بالتشيك، ولابد من التحرك بالملك وذهب الى الG7. وهنا الابيض انهى الدور ببساطة بروك C7 بيشوب C7 بيشوب B5. مرة اخرى طالب بيدق الB7، لكن الاهم ان الحصان اصبح خارج الخدمة، وكرياكين بعد تفكير عميق قرر التسليم لانه لم يجد نقلة صالحة، فلابد ان يسقط بيدق الB7 وبسقوطه هينتهي الدور. فمثلا لو تراجع بالحصان الابيض هيلعب ببساطة بيشوب C6 BC6 روك B7 بيربط الفيل على الملك،
والاسود اجباريا يلعب روك بي 7، وهنا الابيض هيفوز ببيدق الايه وهيصبح متفوق ببيدقين سالكين ويفوز ببساطة. بينما اذا لعب نقلة زي البيشوب بي 6، هنا الابيض هيلعب ببساطة نايت اي 5، بيصوب على بيدق الجي 6 وبيهدد بالبيشوب اي 4، وهيسقط بيدق الجي 6 ونهاية دور بسيطة وسهلة. بينما الاسود لو حاول يطرد الحصان بنقلة زي الروك اي 8، الابيض هيلعب ببساطة اف 4 وهيحمي الحصان ويلعب البيشوب اي 4 ويفوز بالبيدق. وفي كل الاحوال الحصان خارج نطاق الخدمة، ولذلك في هذا الموقف كرياكين سلم، وبذلك فاز دودة ببطولة الفيدا وورد كاب 2021 وبالجائزة المالية، وتأهل مباشرة إلى تصفيات بطولة العالم 2022. مبروك لدودة، وسنتابع بعض أدواره المتألقة في الفيديوهات القادمة. وإذا أعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل إعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.